ورحمتي وسعت كل شيء. أحد السلف كان يقرأ هذه الآية ويقول: يا من رحمتك وسعت كل شيء، عبدك شيء من الأشياء فاغفر لي وارحمني. ما هي الأشياء التي إذا عملها الإنسان نال بها رحمة الله؟ قال الله عز وجل بعد هذه الآية: ورحمتي وسعت كل شيء، قال: فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.